السلام عليكم متابعيني، ان شاء الله الصحة والعافية وطول العمر ان شاء الله. اليوم راح اسوي لكم هذا ملح، راح نسوي اليوم شمعة، راح امر لكم شمعة تشوفون هاي طريقة الملح. هذا الملح، هذا الملح، هذا الملح، وهذا الليمون. الليمون راح يجي الليمون هنا، راح يجي الليمون هنا. هذا طريقة الليمون. هذا الشمعة مو عسل، هذا الشمعة شوفوا، هاي الشمعة باعوا، هاي الشمعة، هذا الشمعة، هذا الشمعة النار، هذا الشمعة عسل، شمعة، هذا الخيط باعوا، هذا الخيط، هذا الشمعة، هذا الشمعة، الشمعة. السلام عليكم متابعيني، هذا الشمعة الليمون حطيتها على مو شنو؟ على مو نخلي بالمطبخ. الشمعة تصير ريحة الليمون، تخلي بالغرفة، تخلي منها، تصير هاي على مود حتى هاي أنا موعتها، حطيت ملح وحطيت الليمون وموعت الشمعة، حطيتها هسه خليتها شمعة، موعتها حطيتها وين؟ أموخ الطاسة بها ملح ليمون، موعت الشمعة حطيتها على مو شنو؟ تخلي الليمون على بالمطبخ بالغرفة طعم، يعني ريحة العفو ريحة الليمون. هذا الليمون، خليت الملح بالطاسة وخليت الليمون، وهسه موعت الشمعة موعتها حطيتها بالطاسة وعلقتها. هذا أولا زين ليمون نخليه على مود شنو؟ ريحة الليمون يصير به الشمعة بالمطبخ بالغرفة وين كان يصير به ريحة الليمون. هذا من الليمون. الشيف أبو ضياء.